وعليكم السلام. كي دايرين؟ كي دايرة؟ لاباس بخير. عليكم؟ شنو بغيت نعرف، شنو المعظم، كيفاش تحترم اختك واخوك؟ ما فهمتش زعما الموضوع انا. كيفاش احترمهم مهما كانت الظروف ديالهم، بحال دابا مثلا ونقدرها ونقدر الظروف مثلا ديالها، اولا كانت خدامه كتجي من الليل لليل، فهمتي كيفاش؟ ايوا ضروري نحترموا خوتنا، نحترموا جيراننا، نحترموا كي صغيرة كي كبيره، هذيك ظروفها. لان كما تنقولوا كل واحد تتعلق من كراعو، انا ما نتعلقش منك حيت دارت الغلط، ماشي انا دارت الغلط. الله كيسامح، الله سبحانه وتعالى كيسامح هاد المسائل هذه. عاد حنا اللي انسان بشر ما نسامحوش، بنادم تيغلط، كلشي تيغلط، وخوتنا ما غنقيسوهمش، عمر خوتنا ما نقيسوهم. كما كنبغى خوك ولا اختك، واخا يكون يدروغا خوك، يكون يدروغا ولا يكون كما تيقولوا مشرمل، ولا راه خوك، كيبقى ديما خوك، اللحم ديالك والدم ديالك هذاك. دابا الظروف ديال الانسان فين عاش وفين كبر، شنو نقول لك، المحيط فين عاش الانسان راه تا هو كيلعب واحد الدور كبير. شكرا الاسد، احترمت واحترم، ربي يخليك. انك يلعب دور كبير باش هذاك الشخص كيطلعوه مزيان ولا كيطلعوه خايب. الوالدين، العائلة، الجيران، الدرب ديالنا، الحي ديالنا، المجتمع ديالنا، راه تا هو صعيب، صعيب يخلي الناس، يخلي الانسان يطلعوا ناس مزيانين. À mon avis هادشي انا ça regarde que moi، هذا يعني التفكير ديالي. لان خويا كيشرب ولا غادي يبقى خويا، ما غاديش نلوحو للشارع. كتما نقولوا لحمنا وكبدتنا هذيك. ياك خويا. والله انا كنعرف خواتات جوجات اسفيه، خواتات تناتفوا ديك الليلة، تناتفوا، والنهار الاخر صبحوا تبارك الله. تقول هاد البنت عمرها ما نتفت اختها، ولا الاخرى ما عمرها ما نتفت اختها، عادي كيفطروا عادي. انا جاتني عجب، ولا واحد يقول الراي ديالو. انا رايي بحال هكا، الخوت كيبقاو خوت، واخا تنطابق السما مع الارض، واخا ياكل لك رزقك، واخا يدي لك ديالك، كيبقى ديما خوك. ما يمكنش ما غاديش تحيدو من الحالة المدنية، ما تقدرش تحيدو. واش غتحيدو من الحالة المدنية؟ ما يمكنش. لا. ولا اختك ما يمكنش غتقولي لا انت ما عمرك ماشي اختي، الكنية غتبقى هي هي، ما عمرك ما غادي تحيدها من الحالة المدنية. du coup غتبقى ديما اختك كما بغات دير لك خوك ولا اختك، كما قلتي واخا يوصلوا للمحاكم في الاخر كيتراجعوا كثار وكثار وكثار على ود هاد، على ود الارث، على ود الارث توصلوا للمحاكم. اي والله هادشي. وعليكم السلام اختي سميرة، تحياتي لك. هادشي اللي كاين، كيكون واحد الانسان عاوتاني حتى الاحترام عاوتاني للناس الاخرين، واحد كيشطب في الزنقة، كيشطب لك قدام الباب ديالك، خاصك تقدر وتحترمو، ولا حتى هي كذلك كتشطب قدام داركم وهادي احترام. وهي السياقه والتشطيبه ولا حوايج. كاين اللي كيتخاصموا على النشير، النشير هو كيتخاصموا على النشير. انت نشرتي لي في سلبتي، والاخرى نشرت لي في سلبتها، والاخرى ما كنشرتي لي في سلبتي، وغاديه حتى طلع اخويا حمزة ونهضروا معاك، ماشي مشكل، مرحبا، كنحترم القرار ديالك. ايوا نخلي شي وحدين اخرين يطلعوا. مرحبا مرحبا اختي، مرحبا، تحياتي لك كبيرة بزاف بزاف، وان شاء الله نشوفك مرة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله بخير وعلى خير ان شاء الله. الله يبارك فيك، سلام. يا رب، مع السلامة. شكرا اخت، الموضوع هو اختي. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.